هلا والله شباب، اني جهنم جبتلكم فيديو اليوم نار. اشترك بالقناة ويلا نبلش. هي وردي وبدي خبي ولو مني تروح بعد. بنت الفقر، هو الالباس ب1000 تلبسي فضيه، لو الجو حار وما تقدرين تلبسي. والله مو رجال ياخذ اثنين نسوان يوميا وحده. انا عندي شخص ياخذ اثنين زلمه، ما يصير. هاي مولانا سوي. اذا رادوا ينامون وياك شلون بهاي الحال؟ لازم يلعبون عليك مقالب، واللي يفوز هو اللي ينام وياك. كليتي مليتي، كليتي مليتي، شبعت وما هاي عضة الشفة مالتك مال وحدة مشتهية، وبهاي الحالة راح تنطبق عليك مقولة المشتهية. ومستوي السحر يخاف من دشبولك الكبير. أبليتني بالعشق ثم هجرتني، أبليتني بالعشق ثم هجرتني. هاي شنو؟ ما شاء الله طلعت لك خدود. اقول لك هذا شتوكلي وصار هيك؟ اقصد شتبلعي. ايش فيكم؟ والله انا مواليد 2000، انا عمري 20 سنة. ابغى اتنمر، ما ابغى اتنمر. تقول عمره 20 سنة بس دشبولك عمره 40 سنة، شنو جاي قبلك للدنيا؟ عبال اموت بحبه، ما يدري ما قلبه. هاي هاي هاي، تعبني من عشرته، حالي في اليوم اتعبه. هو شنو الفايدة مطلعة جسمك ووجهك مغطيته؟ يعني انت مستحية مثلا لو شنو؟ بس الشي الايجابي الوحيد اللي بهذا الفيديو ان هي لابسة ستيان. شنو السالفة؟ شو الانستغرام كله مشتهين؟ هاي محتواها عرض مؤخرات ومقدمات للفيديو قصدي. هلا ولان. هلا هلا ويا تميرة، رجعت اطلع للشاشة وللمتابعين من جديد. العروض على التاتو بانواعها 25,000، اما اذا مسح لون حاجب كامل 100,000، واذا اطراف 25، واذا سحب لون 25، واذا ابرة بنج 25، واذا دهن مثبت 10. العنوان زيونة خدم ملعب الشعب مقابيل ليالي اسطنبول. على اي موقع تكتبون صالون لاند انا يطلع لكم. تميرة، زومي على هذا النانو فايبروز، بس بضمير زومي عليه. وجهك ملون، وجهك صرف صحي ما ينفع. استغفر الله يا رب، هسه ما اعرف اقول هذا هاي هذا من كل عقله يعني لو شنو؟ انه بحيث لبسه، يعني اذا تلاحظ التيشيرت اللي لابسه مال بنات، اعتقد بعد ما قال يعني level ويوصل مرحلة التحوير. وش هالحالة هذه اللي انا عايشينها يا ربي؟ وش هالحالة هذه؟ ما شاء الله ديودها كلش كبار، صدق لو تشتغلين ذيك الشغلة اشرف لك من التيك توك. الواد ده ديوس، فعلا ديوس، ديوس. وبس حبايب قلبي، لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى الفيديو نال إعجابك. إذا عجبك الفيديو خلينا لايك، وخلونا نوصل أكبر عدد من اللايكات، والما مشترك يشترك بالقناة، وخليت لكم رابط التيك توك والانستغرام بالوصف، وأشوفكم بفيديو ثاني. مع السلامة.